مرحبا بك في هذا الفيديو. فقط خلال دقيقة قد تعرف سبب ظهور التطبيق ليس مثبتا، وبالتأكيد قد تعرف بعض الحلول التي يجب عليك أن تقوم بعملها فعلا. كما تلاحظ بالتأكيد مثل هذه اللعبة على سبيل المثال أقوم مثلا أنا بتثبيتها. نقوم الآن بالنقر عليه. الآن هي جاري وعملية التثبيت فهي جارية في هذا الوقت الحالي، فننتظر إلى حين يتم انتهاء من عملية التثبيت. وكما تلاحظ بالتأكيد بعد ذلك تظهر لك هذه الرسالة: التطبيق ليس مثبتا. فما سبب ذلك المشكل؟ فالسبب هذا بالتأكيد واضح، هو أن هذه اللعبة فهي أصلا موجودة على هاتفي كما راك تلاحظ بالتأكيد هذه، فعلي أن أقوم بعمل إلغاء تثبيتها، سواء كانت هي أو كانت لعبة أخرى شبيهة بنفس الاسم. الاسم من الصعب أنك تقوم بتثبيت نفس التطبيقين أو اللعبتين في هاتفك ولهما نفس الاسم. فلهذا السبب عليك أن تقوم بإلغاء تثبيت واحدة منهما. على أي سنقوم بالتكلم بشكل مختصر على هذا الموضوع. فظهور هذه المشكلة سببها هو تثبيت التطبيق من قمت بتنزيله من مكان خارجي من غير بلاي ستور. إذن عليك بالتثبيت أو بتنزيل هذه اللعبة أو تطبيق من بلاي ستور. الشيء الآخر هو أنك تقوم بتثبيت لعبة أو تطبيق وهو أصلا موجود عندك في الهاتف، أو تطبيق آخر بنفس الاسم كما قلت قبل قليل، فعليك أن تقوم بإلغاء تثبيت واحد منهما. أوكي. الشيء الآخر هو أنك قمت باستقبال هذا التطبيق أو هذه اللعبة من عند شخص آخر قام بإرسال لك عن طريق الهاتف الخاص به، وقمت بتثبيته على هاتفك. في بعض التطبيقات والألعاب لا تقبل هذا بالتأكيد، فعليك أن تقوم بتثبيتهما أو بتنزيلهما من متجر بلاي. اوكي، لا تقوم باستقبالهما من شخص اخر، وهذا بالتاكيد قد يسبب لك بعض المشاكل فيما بعد. فهذا هو الاختصار. اذا اي شيء لم يظهر لك على بلاي ستور فللاسف لن تقوم بتثبيته على هاتفك. في بعض التطبيقات موجوده في بلاي ستور عند اشخاص اخرون وانت لم تظهر لك، مثل بعض الالعاب كلعبه بيس مثلا، وتريد مثلا تنزيلها من موقع خارجي من بلاي ستور لكي تقوم بتثبيتها على هاتفك. هذا بالتاكيد ممنوع ولا يمكنك بالتاكيد تثبيتها، راح يقول لك التطبيق ليس مثبتا. اذا هنا قمنا باختصار هذا الموضوع. اذا عندك اي مشكل اخر حاول تواصل معي، انقر على لايك، اشترك بالقناه، فعل الجرس. اي تساؤل ضعوا في التعليقات، تليجرام، الفيسبوك، تواصل معي في هذه المواقع. دمتم